Bon السلام عليكم خاوتي، معكم ايوب نات في nouvelle vidéo. هاد la vidéo راح تكون vlog، وراح يكون اول vlog في هاد la chaîne تاعي. Bon خاوتي، مانيش حابة نخبركم بالبلاصه اللي راح نفلوغي فيها وندير فيها vlog وراني رايحين ليها. راني حابكم نتوما تكملوا هاد la vidéo تكتشفوا البلاصة. Bon دوكا راهي الوحدة تاع الليل وراني نحسان، شوفوا راهي تاع الليل وانا راني نحسان. Bon نتلاقاو غدا ان شاء الله صباح. Bon السلام عليكم l'équipe، دوكا رانا صباح ورانا رايحين la gare. هذا وين نص وخرجت، راهو البرد راهو البرد. المهم نروحو la gare ونروحو في ال train. راني هبطت la gare وراني تلاقيت بواحد الحمار. عليكم حمار، راني تلاقيت رايح معايا. المهم راني مشينا في ال train، مثل ما جاش رانا في القفص. على يدك لا لا سيا قيل على يدك. Bon كنت مبلاصي الميكرو في الكاميرا، وكي وصلت للدار ال son ما كاش، ما فهمتش الميكرو ما كانش مبلاصي مليح ولا les piles ولا مش عارف. المهم ال son كاين les vidéos اللي خرج فيهم ال son، كاين les vidéos اللي ما خرج فيهم ال son. المهم راني درت لكم في المونتاج كتيبة، تما راني لكم كتيبة، وهاد la vidéo راهي ال son normal. المهم كيما داير وصلت للدار جيت من الحفل. نشكر مدير مشروع بودكاست عربي يوسف بعلوج وكاع les membres تاع فريق الدعم، dédicace كاع ليكم من A ل Z. Bon c'est bon، انا طبعا la vidéo، ما تنساوش j'aime و abonner commentaire تعرفوا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي peace.